السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحقيقة في مشكلة حصلت معايا في العربية وحاولت إن أنا أحلها وأشارك حضراتكم في الحل دوت ممكن يكون مفيد للناس. الجزء ده هو المقاومة بتاعة المروحة الخاصة بالتكييف. فجأة كده وأنا ماشي شميت ريحة شياط وأنا مشغل تكييف العربية فصلته. رجعت بعد كده شغلت المروحة بس برضه شميت ريحة شياط، فالكلام ده معناه إن في مشكلة. فكيت تحت التابلو، بكره ان شاء الله الصبح هنحاول نصور الجزئيه ديت. فكيت تحت التابلو وبعدين بدات اشغل، ففوجئت ان هنا بيطلع شياط مطرح المقاومه دي. فصلت الفيشه اللي لقيتها سايحه. بعد ما فصلتها حاولت افكه. يعني هو اخد مجهود شويه لكن هو بيتفك عن طريق نص لفه كده بتتلف. المهم فكيته، هي المقاومه اهيت. طيب اكتشفت ايه بقى؟ اكتشفت ان هي المقاومة فيها 6 بن. المفروض ان الفيشة فيها ال6 بن دول. 2 من البنات ديت فعلا ساحوا خالص، الفيشة نفسها ساحت واتنين من البنات ساحت والاربعة لسه شغالين. طيب الحل ايه بقى، او انا عملت ايه؟ الحل كان ان احنا بدأنا نفك بقى المقاومة دي. شلت الجزء ده لو انت شديته بايدك كده هيتخلع. يفضل الجزء بتاع المقاومة كده. الجزء بتاع المقاومة بالمفك بدأت ارفع الاجزاء ديت. بالمفك بترفع الاجزاء دي، فطلعت المقاومه كلها بره. لقيت ان كل سن من ده او كل بن من ده له علاقه بالمقاومه. الجزء المحروق فين بقى؟ لقيت ان الجزء اللي بياخد الضغط او الكهرباء العاليه هو الجزء ده. فهم عباره عن بنين بيدخلوا كهرباء عليه واحد. قمت عامل ايه بقى؟ قمت انا طبعا فاتح فتحه، مش بقى يمكن مش عارف هي باينه ولا مش باينه. فتحه في جسم الجزء البلاستيك دوت. كده بالمكوى كهرباء. وقمت مطلع منها السلك طبعا ده انا عزلته كويس جدا. انا جايب سلك 3 مللي، عزلته كويس وحطيت عليه الجزء اللي هو جزء عازل كويس. ولحمته لحام جامد في الجزئيه دي من جوه، في القاعده نفسها دي من جوه. وبعدين مررته من الجزئيه ديت، وبقى عندي الفيشه طبعا فيها 4 بن بس هم اللي موجودين فيها لسه ما مسحوش. وبقيه البنين التانيين لحمتهم مع بعض بالسلك ده كده. طيب ان شاء الله بكره باذن الله هوريكم بقى دي كانت يعني مكانها فين، تتفك ازاي، وهوصل دي ازاي، ونشوف بقى نجرب هل يا ترى احنا لما عملنا الفكره دي ممكن ترجع تاني التكييف يشتغل. لان طبعا بعد ما فصلت الفيشه مفيش ولا تكييف ولا مروحه شغاله في العربيه، ودي مشكله. في المشكله كمان ظهرت في ايه بقى؟ المشكله كمان ان لما انا اتصلت بالناس بتوع القطع الغيار وقلت لهم انا عندي المقاومه ديت فيها مشكله والفيشه ساحت، كان الرد ان الفيشه ديت بتتشرى هي والمقاومه جديده. طب بكام؟ صراحه الرقم كبير جدا. يا اخوانا ده المقاومه نفسها سليمه. قال لك لا، ما دام الفيشه ساحت يبقى المقاومه ساحت. الكلام ده مش مظبوط طبعا. فبدات اركز بقى كده وفكيتها، فوجئت ان الفيشه بس اللي سايحه. طيب الفيشه سايحه، احنا ممكن نعمل العلاج اللي احنا عملناه دوت. مجرد ان احنا نفصل الجزء السايح ونلحمه على الاصل بسلك ونوصله بشكل مباشر على الفيشه زي ما هنوصلها بكره ان شاء الله، ونركب بقيه الفيشه. او ان احنا لو طبعا ساحت كلها، احنا ممكن نفتح ونوصل كل المقاومه بشكل مباشر من جوه. زي ما قلنا ان كل جزء من المقاومه دي كده، كل جزء من المقاومه نفسها نازل ببن هنا، والبن ده ممكن تلحم فيه بشكل مباشر. ولو عرفت تعزله كويس ممكن تطلع وتوصله على الكابل بتاع العربيه بشكل مباشر. وبالتالي انت ممكن تلغي موضوع الفيشه خالص وتفضل تستخدم المقاومه من غير اي مشاكل. ان شاء الله بكره هنجرب مع بعض الصبح وهوريكم مكان الاجزاء ديت، وممكن نحاول ان احنا نكتشف بقى ونحاول نعرف هل يا ترى احنا نجحنا في الحركه دي ولا لا. ربنا ييسر الحال. بكره بالنهار ان شاء الله هنعرف نصور وربنا يصلح الحال. تحياتي لحضراتكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.